يقول عليه الصلاة والسلام: ثم يؤتى بأبأس أهل الدنيا لكنه من أهل الجنة. تخيل شخصا بائسا في الدنيا، يطلع من مشكلة يدخل في مشكلة، يخلص من كربة يدخل في كربة ثانية، تنتهي الكربة من تبدأ في ولده، تنتهي من ولده تبدأ في زوجته، مشاكل اجتماعية واقتصادية وأمنية، وما بين مشاكل فوق رأسه دائما، وأمراض وكربات وفقر وتشريد وسجن وترقل في البلدان. أبأس واحد في الدنيا ربما يكون من قوم موسى، من قوم عيسى، من قوم إدريس، صالح، يوشع، ذي الكفل، ما ندري. رجل في الدنيا من آدم عليه السلام إلى قيام الساعة يختار أبأس واحد لكنه من أهل الجنة. قال عليه الصلاة والسلام: فيغمس في الجنة غمسة ثم يقال له: يا عبدي هل مر بك بؤس قط؟ هل رأيت شدة قط؟ فيقول: لا يا ربي وعزتك، ما مر بي بؤس قط ولا ذقت شدة قط. نسي مرضه ونصبه وتعبه وسجنه وتشريده وظلمه وكربته ومصيبته وآهاته وآلامه وتعذيبه، كل هذا نسيه بغمسة واحدة غمسها في الجنة. فكيف به إذا شرب من أنهارها؟ أم كيف به إذا تقلب في روضاتها؟ أم كيف به إذا جالس أنبياءها؟ أم كيف به إذا شاهد شهداءها؟ أم كيف به إذا تزوج من نسائها؟ أم كيف به إذا نظر إلى وجه ربه جل وعلا فيها؟ هل يذكر شيئا من بؤس الدنيا الذي أنساه إياه كل غمسة واحدة غمسها في الجنة؟ هذا موقف من مواقف الآخرة.